السلام عليكم متابعينا الكرام، كنتمنى ان الحلقه ديالنا ديال الو شيف ينالوا الاعجاب ديالكم. اليوم في حلقه جديده، في وصفه جديده، في يوم جديد مع الشيف زكريا. غنقدم لكم اليوم واحد الوصفه اللي هي زوينه وسهله، وطبيعه الحال انا كنتمنى انكم تصاوبوها في الدار عندكم. اليوم غادي نديرو كيك دامي. كيك دامي كيتكون عندنا من واحد الكيك غادي نديروه بلورونج وغادي نديروه بالشوكولا. دابا ندوزو للمقادير ديال الكيك ديال لورونج. عندنا 3 ديال البيضات، عندنا 200 غرام ديال العجينه ديال الكاوكاو. اللي ما عندوش العجينه ديال الكاوكاو ممكن انه يستعمل العجينه ديال اللوز. عندنا 17 غرام ديال الدقيق، عندنا 60 غرام ديال الزبده دايبه، عندنا لي زيست ديال لورونج اولا القشور ديال الليمون، عندنا هنايا 17 غرام ديال المايزينا. ندوزو للوصفه الثانيه ديال الكيك بالشوكولات. عندنا حتى هو 3 ديال البيضات، وعندنا 200 غرام ديال العجينه ديال الكاوكاو، عندنا 17 غرام ديال الدقيق، وعندنا البودره كاكاو عندنا 24 غرام، وعندنا مايزينا 17 ديال الغرام، وعندنا كذلك 60 غرام ديال الزبده دايبه. كيف ما كتشوفوا ان الوصفه بحال كتختلف في البودر ديال الكاكاو بالنسبه للكيك ديال الشوكولا، وكتختلف هنايا بالنسبه ديال لي زيست ديال لورونج بالنسبه للكيك ديال لورونج. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير ديالنا ديال الكيك ديال لورونج. غادي نديرو البيض ديالنا كما كتشوفوا، نزيدو دابا العجينه ديال الكاوكاو. اول حاجه هو نخلطوا البيض مع العجينه حتى يطلقوا مزيان. حاولوا انكم ديروا شي سباتول ديال العود بحال هكا في الاول، اي ابخي نزيدو الفوي ديالنا باش يتميلونجا هذا الميلونج مزيان. كيف ما قلت لكم غادي نستعملوا الفوي باش الخليط ديالنا يتميلونجا مزيان. دابا الخليط ديالنا كيف ما كتشوفوا ديال العجينه ديال الكاوكاو مع البيض، غادي نضيفوا الزبده دايبه. كنصح ان الزبده ما تكونش سخونه بزاف. نحركوا الخليط ديالنا شويه. ما زدنا الزبده دايبه، غادي نزيدوا الدقيق ديالنا مع مايزينا. نخلطوا الخليط ديالنا دابا شويه. دابا غادي نضيفو القشور ديال لورونج. اللي ما عندوش مع لورونج ممكن انه يدير السيترون ولا يدير الفاني، ماشي مشكل، داكشي على حسب الذوق ديالكم. دابا من بعد ما وجدنا في الوصفه ديالنا ديال الكيك ديال لورونج، عندنا واحد المول كنديرو فيه بابي كويسون ولا ورق ديال الطهي لداخل، وغادي نديرو هذا كما كتشوفوا الطريقه ديالنا حنا درناها في المول. غادي نسرحوا الكيك ديالنا في المول. كتشوفوا من بعد غادي ندوزو للمرحله ديال الطياب. غادي ندخلوه لدرجه ديال 170 لمده ديال 20 دقيقه. بالنسبه للفرارن بطبيعه الحال كيختلفوا من فران لاخر، يعني ما تعتمدوش على هاد القياس ديال الفران اللي قلت لكم. ممكن انكم طيبوا هاد الكيك ديالكم في اي فران، مي مره طلعوا على الفران ديالكم وشوفوا واش الكيك وجد او لا. وانا نوريكم الطريقه كيفاش انه خاصو يبان انه رطب.
دابا غادي ندوزو المرحله ديال الطياب ديال الكيك ديال لورونج ديالنا، وندوزو ونتلاقاو من بعد مع الكيك غادي يطيب. دابا غادي ندوزو الوصفه ديالنا ديال الكيك بالشوكولا، هي نفس الطريقه كيف ما غادي تشوفوا ان شاء الله. تبعوا معنا باش تشوفوا الطريقه اللي طبقنا في الاولى غادي نطبقوها حتى في الثانيه. نزيدو عجينه ديال الكاوكاو ونخلطو نفس الطريقه اللي درنا في الكيك ديال لورونج الاولاني. انا درت هذه الطريقه باش تكون سهله بالنسبه للناس، ان ممكن اي واحد انه يخلط كل شيء دقه واحده ومن بعد يسيباري الخليط ديالو ويزيد في الخليط الاخر لورونج، والخليط والنصف الاخر يزيد فيه البودره كاكاو. ولكن انا اعتمدت انني نديرها بحال هكا باش تكون سهله لاي واحد غادي يشوف هذا الفيديو. دابا غادي نديرو الفوي ديالنا كيف درنا في الاول. دابا خليط ديال عجينه ديال الكاوكاو مع البيض ها هو وجد. غادي نزيدو الزبده دايبه وغادي نخلطو الخليط ديالنا بشويه. غادي ندوزو لافارين ديالنا، غادي نديرو واحد طامي، نزيدو بودرة كاكاو، من بعد ما درنا البودرة ديال الكاكاو والدقيق ومايزينا، غادي نخلطو العجين ديالنا بشويه حتى نشوفو انه كميلونجا مزيان كيف ما كتشوفوا. حنا درنا دابا هاد السباتشي باش تسهل لنا العمليه ديال الخلاط. صافي دابا البسكويت ديالنا ديال الشوكولا اولا الكيك ديال الشوكولا هو واجد، حتى هو غادي ندوزو المرحله ديال الطياب ديالو. دريسيوه دابا في المول كيف ما دريسينا الكيك ديال لورونج الاولاني، ندريسيوه هذا حتى هو بنفس الطريقه. بنفس الطريقه بعد ما درنا الكيك ديالنا ديال الشوكولا في البلاكه ديالو غادي نديروه يطيب حتى هو في 170 درجه لمده ديال 20 دقيقه. دابا بعد ما شفتوا معنا الطريقه ديال التحضير ديال الكيك ديال لورونج والكيك ديال الشوكولا، غادي ندوزو لافاس ديالو اللي هي الكاناش بالعسل. عندنا 50 غرام ديال الزبده، 75 غرام ديال لا كريم اللي هي القشده الطريه، 175 غرام ديال الشوكولا نوار كحل، و 25 غرام ديال الحليب، وقبصه ديال الملحه غادي نزيدوها مع الحليب، ومعلقه صغيره ديال العسل. دابا غنديرو لا كريم ديالنا في كاسرونه مع الحليب والملحه ديالنا ما شفتو، وغادي نديروهم يفيضوا فوق العافيه. غادي نزيدو الشوكولاط ديالنا هنا، غادي نخويو عليه لا كريم اللي سخونه، غادي نحركو باش يذوب هذاك الشوكولاط اللي درنا. من بعد ما دابا عندنا الشوكولاط غادي نزيدو الزبده، حتى غادي نبقاو نحركو حتى يذوب. غادي نزيدو معلقه ديال العسل اللي قلنا، بالنسبه اللي بغى يديرها من الاول مع الحليب ولا كريم يديرها، بالنسبه اللي بيخليها حتى الاخر كيف ما درت انا يخليها، حيت هذيك السخونيه ديال لا كريم راه كتذوب لينا داك العسل.
دابا كيف ما كتشوفوا الكناش ديالنا ها هو وجد. دابا من بعد ما درنا الكناش ديالنا ديال العسل غادي ندوزو دابا للكلاصاج ديالنا اللي غادي يكون فوق من الكيك دامي. عندنا الشوكولا اولي 100 غرام، عندنا اموند هاشي اللي هو اللوز هاشي، عندنا فيه حتى هو 50 غرام، وعندنا 25 غرام ديال الزيت عاديه. دابا غادي نديرو الشوكولا اولي ديالنا يذوب. دابا الشوكولا ديالنا ها هو داب، غادي نزيدو عليه الزيت. نخلطو حتى يتميلونجينا داك الزيت مع الشوكولا اولي. ونزيدو دابا لاموند هاشي اللي هو اللوز هاشي، درناه في الفران حتى الدكريه هو الاول يتحمر. عاد من بعد نخدموه الخليط ديالنا ديال الشوكولا مع الزيت. كيف ما كتشوفوا النتيجه هي هذه، وغادي نحتفظوا به حتى نصوبوا الكيك دامي ديالنا عاد نخدموا به. دابا من بعد ما وجدنا البسكوي ديالنا ديال الشوكولا، البسكوي ديالنا ديال لورونج، والكاناش والكلاصاج كيف ما شفتوا، غادي ندوزو للمرحله ديال الدريساج. كيف ما غادي تشوفوا هي طريقه اللي هي بسيطه ماشي صعيبه كيف ما كيبان لكم اولا كتظنوا. دابا بالنسبه للكيك ديالنا ملي طاب قسمته على جوج كيف ما شفتوا. بالنسبه لكم بغيتو تخدموا به كبير بحال هكا خدموا به، اولا بغيتو تخدموا به مقسوم بحال هكا على جوج خدموا به. كيف ما غادي نخدم انايا حيت انا بغيت في العلو يكون فيه واحد 2 سنتيمتر تقريبا ديال البسكوي اولا سنتيمتر واحد. دابا غادي ندوزو للدريساج. كيف ما غادي تشوفوا عندنا هنايا البسكوي الشوكولا اللي هو كيك شوكولا، وغادي نديرو فيه الكاناش ديال العسل. غادي نيطاليو هاد الكاناش على الكيك ديال الشوكولا. من بعد ما درنا الكاناش ديالنا فوق الكيك ديال الشوكولا غادي نضيفو ليه البسكوي ديال لورونج فوق منه كيف ما شفتوا. دابا ولا عندنا جوج ديال الطبقات كيف ما كتشوفوا، طبقه ديال الشوكولا وطبقه ديال الكيك ديال لورونج. دابا غادي نقطعوهم على جوج كيف ما غادي تشوفوا في هذه المرحله. نقطعوهم على جوج كيف ما شفتوا. دابا غنعاودو نزيدو الكاناش ديالنا فوق من الكيك ديال لورونج، وغادي نيطاليوه حتى هو. دابا غادي نعاودو نهزو النص الاخر اللي صوبنا قبل، وغادي نديروه الشوكولا فوق من الكيكه ديال الشوكولا فوق من الكاناش كيف ما شفتوا. دابا من بعد ما صوبنا هكا غادي ندخلوه واحد شويه الثلاجه ديالنا يبرد. من بعد غادي نقطعوه ونكملوا البريباراسيون ديالنا. غادي نبداو البريباراسيون ديالنا اللي هو المونتاج. غادي نقطعوا هاد لي شيت الجناب اللي عندنا ديال الكيك دامي كيف ما كتشوفوا. نحيدو باش يتقاد لينا المونتاج. بعد ما قطعنا الجناب غادي نقطعو تقريبا واحد سنتيمتر ولا 1.5 كيف ما كتشوفوا. نمشيو مع هاد الكيك دامي كامل بحال هكا نفس الطريقه حتى تقطعوه كامل. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال المونتاج ديالنا. من بعد ما قطعنا الكيك دامي ديالنا كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا البسكوي الكحل وهنا
لورونج وهنا الكحل وهنا لورونج. الوغ عقلوا على هاد الواجهه هادي، عقلوا عليها مزيان. هنا غادي نديرو الكاناج ديالنا ديال العسل. كما كتشوفوا دابا غادي ندوزو المرحله الثانيه اللي هي غادي نشدو بسكوي ديالنا اللي هو الكيك دامي. عندنا هنايا لورونج الشوكولا، كيف ما كتشوفوا عندنا لورونج شوكولا لورونج شوكولا. غادي نحطو داكشي معكوس فوق من هنا باش تشوفوا مزيان ان كان عندنا هنا الشوكولا، بدينا بالشوكولا وهنا بدينا بالبسكوي ديال لورونج. غادي نمشيو مع الطريقه، نعاودو نديرو الكاناج ديالنا. نعاودو نجيبو الكيك دامي ديالنا. كيف ما شفتوا عندنا هنايا عندنا هنايا كيك ديال لورونج وهنا هنايا الشوكولا ديالنا. غادي نحطوه ثاني فوق من البسكوي الاولاني. كيف ما كتشوفوا شوكولا اورانج شوكولا. نعاودو نديرو الكاناش ديالنا ديال العسل فوق من الكيك ديالنا ونعاودو نهزو البسكوي الرابع ديالنا. كيف ما كتشوفوا شوكولا اورانج شوكولا، وهنا غادي نديرو اورانج بحال هكا باش يكمل لينا الكيك دامي ديالنا. كيف ما كتشوفوا انا درتو مونتاج اللي هو صغير باش يعطينا واحد الديكور زوين ويجينا بحال البريستيج. دابا غادي نديرو الكاناش ديالنا على الكيك دامي جميع الجناب ديالو. وندخلوه من بعد ملي غنساليو هاد المرحله هادي غادي ندخلوه يبرد واحد شويه في الثلاجه باش نديرو ليه الكلاصاج ديالو. صافي دابا الكيك ديالنا ها هو واجد، غادي ندخلوه يبرد ونتلاقاو باش نديرو ليه الكلاصاج ديالو. الكيك ديالنا هو خرجناه من الثلاجه، شفتوا ان الكاناش قصح فوق منه. دابا غادي نديروه فوق من شي كريه. بطبيعه الحال ممكن ديروا شي بابي فيلم بحال هذا، شي بلاستيكا، ولا ديروا شي بول، ولا ديروا شي بابي كويسون اللي بغيتو. الكلاصاج ديالنا ها هو دايب كيف ما كتشوفوا. غادي نخويوه فوق من الكيك دامي ديالنا. حاولوا انكم دوزوا عليها بالسباتيل من الفوق. دابا لكم شي بلاصه ما كاملاش، كملوها. كيك دامي هو واجد بالكلاصاج ديالو بكلشي. غادي ندوزو للتقطاع ديالو. عندنا هاد القدام هذا كيتحساس من الشيت، غادي نحيدوه. بالنسبه للموس، حاولوا انكم ما تمشيوش معاه بحال موس منشار. حاولوا انكم كيفاش انكم تهبطوا معاه ديريكت. دابا غادي هاد الطريقه هذه ممكن انكم ديروها بريستيج بالنسبه للناس اللي جاو عندكم ضياف، بالنسبه للناس اللي كيخدموا في الوطيلات. من بعد ما قطعنا الكيك دامي ديالنا كيف ما كتشوفوا، قطعناه على جوج ديال الاشكال، واحد كبير وواحد مقطع على شكل ديال البريستيج كما كتشوفوا. دابا بقى عندنا واحد الشيء ديال الكاناج من لاباري ديالنا، غادي ندريسيوها من فوق، من درناها في بوش
كيف ما كتشوفوا، وغندريسيوها. بالنسبه للشكل اي واحد ممكن يدريسي كيف ما بغا، ماشي ضروري ديروا هادشي اللي درت انا. درنا واحد الطريفات ديال لورونج درنا واحد القلب ديال لورونج، واحد شويه ديال العسل، وهكا نقدموا لكم الطبق ديالنا ديال كيك دامي في هذا الشكل، والطبق ديالنا كيك دامي في هذا الشكل ديال بريستيج. وبالنسبه للدريساج بحال هكا بحال الكيك، ممكن انكم ديروه بحال هكا في الدار، هو واجد. كنتمنى ان الوصفه ديالنا ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تبارطاجيو معنا هادشي اللي كنديرو باش اي واحد ما وصلوش هادشي يوصلوا، وما تنساوش لي كومونتير ديالكم، راه بهم كنزيدوا لقدام. وشكرا لكم، ونتلاقاو في وصفه قادمه ان شاء الله مع الو شاف. السلام عليكم.